بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا سبحان الله سبحان الله سبحان الله ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله سبحان الله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا سبحان الله سبحان الله إنه هو السميع البصير سبحان الله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من سبحان الله سبحان الله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان إنه هو السميع البصير سبحان الله سبحان الله وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا
من دوني وكيلا سبحان الله سبحان الله ألا تتخذوا من دوني وكيلا سبحان الله سبحان الله ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا إنه كان عبدا شكورا سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله سبحان الله سبحان الله ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله ألم يجدك يتيما سبحان الله سبحان الله سبحان الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى سبحان الله سبحان سبحان الله الله سبحان الله سبحان الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
सुभान अल्लाह। وأما السائل فلا تنهر सुभान अल्लाह। وأما بنعمة ربك فحدث सुभान अल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। قل أعوذ برب الفلق सुभान अल्लाह। من شر ما خلق सुभान अल्लाह। ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم सुभान अल्लाह। قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.